سلام سلام. اليوم جبت لكم الوصفه ديال البريوش اولا بخليه النحل كيف ما كنقولوا ليها اولا الشهده. كتجي قطنيه غزاله وزوينه. واحد العجينه كيف ما غادي تشوفوا معنا قطنيه وخفيفه وزوينه بزاف بزاف، غادي يحماقوا عليها الوليدات ديالكم. حنا درناها بالشوكولا فوندو، تقدروا ديروها باي حاجه متوفره عندكم. ندوزو نيشان المقادير والطريقه ديال التحضير. في واحد البول درنا نص كاس ديال الماء اللي كيكون دافي، وغادي نضيفو كاس ديال الحليب حتى هو اللي كيكون دافي. المكونات هنا كيكونوا كاملين دافيين. وغادي نضيفو ساشي ديال الخميره ديال الدار، تقريبا جهد معلقه كبيره. حنا استعملنا ديك الساشيه، راه هو هذاك القياس. درنا 2 ديال المعالق كبار ديال السكر سنيده، تقدروا تزيدوا الا بغيتوا. درنا ساشيه ديال السكر بنكهه زهره البرتقال، وغادي نخلطوا المكونات مزيان مع بعضياتهم حتى يذوب لينا داك السكر وصافي، ونسجموا لينا المكونات. من بعد عاد غادي نضيفوا نص كاس ديال دقيق الفورس. حنا استعملنا نوعيه ممتازه، حيت هاد اللي بغيوش ولا المهم اي عجينه راه كتبغي الدقيق اللي كيكون مزيان ديال الفورس صافي. وغادي نخلطوا المكونات مزيان مع بعضياتهم، غادي نغطيو وغادي نخليوهم حتى كتفاعل لينا الخميره واحد شويه، عاد كنرجعوا صافي. هنا ملي كنرجعوا من مور ما كيضاعف الحجم ديال العجينه ديالكم، كنبداو كنضيفوا في الدقيق بالتدريج. حنايا كنخلطوا اولا حنايا كنعجنوا، وحنا كنضيفوا في الدقيق الفورس غير بشويه بشويه. حاولوا انكم ما تضيفوش دقيق الفورس دفعه واحده باش ما تقصحش معكم العجينه وتضطروا انكم تزيدوا شي سوائل اخرين صافي. هنايا كيف ما كتشوفوا كنحاولوا نخدموها مزيان. حنايا راه حيدناها من هذا البول هذا ودرناها في سطح العمل وخدمناها مزيان. من بعد غادي نزيدوا ليها 2 معالق كبارين حتى 3 المعالق ديال الزبده الخاصه بالاكل. من الاحسن استعملوا الزبده الخاصه بالاكل، كتعطي واحد اللذه زوينه. الا ما كانتش متوفره تقدروا تستغناو عليها صافي. وكنخدموا العجينه مزيان. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنايا كتولي واحد العجينه اللي خفيفه وزوينه صافي. هنا كنغطيوها وكنخليوها حتى كترتاح، كيضاعف الحجم ديالها. وغادي نحطوها مباشره لسطح العمل اللي كنكونوا راشين ليه الدقيق، وغادي نقسموها. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنقسموها على 2، وغادي نبداو كنشكلوها على شكل كريات. بالنسبه للحجم ديالهم فراه كيبقى اختياري تماما، تقدروا تصغروهم اولا تقدروا ديروهم كيف ما درنا حنا. من الاحسن من الاحسن من الاحسن انكم ديروا كرات صغيورين. حنا درناهم شي شويه موين، من الاحسن ديروا كرات صغيورين كيجيو احسن لا في المنظر ولا حتى في الشكل ديال هاد خليه النحل هذه اللي غادي نديرو معاكم صافي. هنا كيف ما كتشوفوا كنقطعوا العجينه ديالنا بهذه الطريقه هذه. وحاولوا انكم اذا كان عندكم الميزان تقدروا تستعملوا، اولا غير عينكم ميزانكم بحال هكذا تقدروا تساويو بين الكرات باش يجيوكم مقادين مع بعضياتهم صافي. هنا كيف ما كتشوفوا كنبداو كنشكلوهم على شكل كرات بهذه الطريقه هذه صافي. وغادي نستمروا بنفس الطريقه حتى كنكملوا الكرات اللي عندنا كاملين بهذه الطريقه هذه. راه كنديروا غير شي شويه ديال الدقيق. حاولوا انكم ما تكثروش الدقيق بزاف باش ما تقصحش معكم العجينه، باش يبقى لكم فيها ديك الخفه ديالها والطراوه ديالها تبقى ما تخسرش لكم بالدقيق الفورس صافي. كنستمروا بنفس الطريقه كنشكلوهم على شكل كريات باستعانه بشويه ديال الدقيق صافي. وغادي نديروهم صافي في هذه المرحله هذه. ملي كنكوروهم كاملين هنايا غادي نجيبوا بالنسبه لنا حنا استعملنا هذا الشوكولاط هذا الخاص بالدهن، تقدروا ديروه كيف ما درنا حنا ولا ديروا قطعه ديال الشوكولا، فكيبقى اختياري لكم نتوما على حسب المتوفر عند كل واحد فيكم وشنو المستطاع انه يدير فتقدروا ديروه. اولا تقدروا ديروا طريفات ديال الفرomاج، حتى بالفرماج كتجي زوينه صافي. هنايا كنحاولوا اننا نسدوها مزيان باش ما كتحلش معكم في الفران ملي كديروها. هنايا مباشره في البايركس اولا في المول ديال الزاج دهناه بالزبده وحطينا الكريات ديالنا صافي. هنايا كنستمروا بنفس الطريقه كنعمروا في الكرات بالشوكولا اللي عندنا كاملين حتى كنكملوهم، وغادي ندوزو معكم لبقيه المراحل. هنايا ملي عمرناهم كاملين بالشوكولا غادي نغطيوهم بلاستيك غذائي ونغطيوهم باي زيف اولا منديل اولا فوطه اللي متوفره عندكم شي حاجه ديال المطبخ صافي. وكتخليوهم حتى كيتضاعف لهم الحجم ديالهم المره الثانيه.
وغادي لي هنايا ملي كيضاعف ليهم الحجم ديالهم كنقيسهم هكذا بصبعنا كتلقاوهم انهم اختمروا. صافي في هذه المرحله هذه غادي نبداو كندهنوهم. بالنسبه لينا حنا استعملنا صفار بيضاء مع شي شويه ديال الخل باش كيتحيد داك الزفوره، مع القهوه سريعه الذوبان كتعطي واحد اللوين مذهب لهاد لي بريوش هادو. صافي هنا كيف ما شفتوا حنا تقريبا حطيناهم مقاربين مع بعضياتهم كيف ما هو موضح. فراه ملي كيدخلوا الفران كيزيدوا كيتنفخوا وكيزيدوا يتلاصقوا مع بعضياتهم، حيت هكذاك نورمالمون خاصها تكون الخليه ديال النحل اولا الشهده. صافي بهذه الطريقه هذه كنحاولوا اننا ندهنوهم كاملين، وحاولوا انكم ما توركوش. كندخلهم الفران اللي كنشعلوا عليه من التحت حتى كيطيبوا من التحت وكيتنفخوا مزيان، عاد كنشعلوا عليهم من الفوق. صافي هنا ملي خرجناها كيف ما كتشوفوا كيجي اللون ديالها مذهب. حنايا هنايا كاضافه درنا فوقهم شي شويه ديال الكاوكاو كونكاسي، تقدروا تقدروا تستغناو عليه. صافي كيف ما شفتوا راه كيتجي واحد القوام ديالها طريه بزاف وزوينه، واهم حاجه انها غتعجب الوليدات حيت فيها الشوكولا. وصافي هذه كانت الوصفه ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تنال اعجابكم. فضلا وليس امرا، الله يخليكم والله يجازيكم بالخير. خليوا لينا الراي ديالكم في التعاليق ولي لايك ديالكم، واشتركوا في القناه الا كنتم مازال ما اشتركتوش. وبالصحه والراحه نتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده.